معكم وسيم حبيب في درس جديد من الدروس التي تتعلق بحل الورقة باللغة العربية. فأرجو الإخوة الذين يتابعوننا لأول مرة أن يشتركوا بالقناة، والذين يتابعوننا بكل استمرار فأنا أرجو من حضرتهم ألا ينسوا الإعجاب بالفيديو. مشاهدينا الكرام، اليوم أريد أن ألفت أنظاركم إلى نقطة مهمة، ألا وهي أن الإخوة الذين يقدمون الاختبار لأول مرة وإنهم لم يسبق لهم تقديم الاختبار لهيئة الوفاق، وهم في غرة هذا، فيجب عليهم على الخصوص، وكذلك أخاطب الآخرين على العموم، أن ينظروا في الأوراق التي قد سبقت والتي مضت في السنوات الماضية. يجب على الجميع أن ينظروا في هذه الأوراق، وإن هذه الأوراق إنها تباع وإنها تتواجد في المكتبات، وأنا لا أشير عليكم أن تتكئوا وأن تعتمدوا عليها كليا، لا، بل أريد أن تنظروا فيها لغرضين. القصد الأول من خلال النظر في هذه الأوراق أن الإنسان يتعرف على النهج والطراز للورقة، كيف هو يقدم الورقة وكيف تكون الورقة، فالإنسان يعرف ذلك النهج وذلك المنهج للورقة. والقصد الثاني أن الإنسان يتعرف على مواضع مهمة من الاختبار، فإنه يعرف من خلال هذه النظرة أن الممتحن والمختبر أي موضع يستهدفه أكثر فأكثر، فهذه المهمات ستتعرف عليها من خلال نظرتك في الأوراق السابقة. فأرجو أن يكون هذا الفيديو قد نال إعجابكم، ولهذا أرجوكم ألا تنسوا الإعجاب بالفيديو.